فرن الأردن اللي بدك إياه، صح؟ يعني فرن الأردن. لو بده يعني إذا يعني خبر. إن شاء الله. دخلوا لي من سوريا اسعاف مشان اعمل عمليه لبنتي على تركيا على مشفى باجلي، وعم يطلبوا مني مصرات وما معي. صار لي 8 اشهر بارك بالحديقه ونايم بالجامع ونايم هون وهون، وبدي من حدا الله يساعدني نعمل لها عمليه، لانه عمليتي شوي خطره. مرض بنتي معها فتحتين بالقلب، فتحه بالبطينتين وفتحه بالاذينتين، وعندها صمام مسكر. هذا مرض اللي معها. لا يصير ان شاء الله، تمني من الله يصير. ايه عملية تصير ان شاء الله تصير. بدهم عملية. ايه عملية اجباري. عملية. انا عملية لا غنى عن العملية. صار لي 8 اشهر. لا لا كم شهر هي؟ وشلون هنا عينتكم شلون يعني شلون تساعدون يعني حمامكم عيشكم اكلكم؟ ضليت 6 اشهر هون فرد بركة، بركت شهرين بالمشفى وشهرين والباقي هون. بتحمم اكثر الاحيان مي بارده. انا صار لي 15 يوم ما تحممت، لا انا ولا هي. ورجعت نزلت 15 يوم قلت ادبر حالي، ورجعت هلا صار لي هون 60 يوم لحتى الان، من اول ما جيت لحتى الان. عيلتي والله على الله، يشتغلون بالزيتون، هذا الزيتون هذا حوش بالفعل الفعل ب 10 ليرات. عندي اولاد عمرهم واحد 11 سنه وواحد 12 لمون نايم. هين ما عندي حدا هين. هاي لحالي هين. شو تاكلون بس احنا شو اسمه بندوره؟ بندوره وزيت ونعناع وخبز، الناس تطعمينا ناكل يعني، يعطونا اكثر الناس تعطينا. هذا مرض منتهي. حسبي الله ونعم الوكيل. احسن شيء حسبي الله.